مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضر على موضوع فيزا جورجيا. كيف ما كتشوفوا في هذا الفيديو اللي كيبداو يتبارطاجيو حاليا في الانترنت، من بينهم هذا ومن بينهم هذا اللي داروا فيديوهات كيقولوا باللي جورجيا عفات المغاربة من الفيزا نهائيا، يعني ما بقيتش كتحتاج الفيزا باش انك تدخل جورجيا. بطبيعة الحال حطوا لينا الرابط الالكتروني باش اننا ندخلوا نشيكو على الفيزا الالكترونية اللي هو هذا اللي كيبان لكم في الشاشة. هذا بطبيعة الحال رابط قديم و déjà انا درت عليه فيديو اللي هو هذا اللي كيبان لكم في البطاقة الفوق ديال فيزا جورجيا للمغاربة. بطبيعة الحال هاد الصورة اللي كتبان لكم من الموقع الرسمي ديال فيزا جورجيا اللي كتقول لك انت كمغربي ما عندكش الحق انك تاخذ الفيزا الالكترونية. فاش كتكون مغربي خاصك انك تمشي l'ambassade. بطبيعة الحال الناس اللي كتقول l'ambassade خاص تمشي لاسبانيا. اذربيجان لا، حيت مشى الدري déjà صاحبي لاذربيجان قالوا ليه لا ما كنعطيوش الفيزا، ممكن تمشي للمطار direct، مشى للمطار وردو. بطبيعة الحال هاد الصورة الثانية من ال website فاش كتسولهم مثلا اللي عنده فيزا اليابان واش عنده الحق انه يدخل جورجيا بلا فيزا. بطبيعة الحال كيقول لك الا عندك الاقامة في جورجيا في اليابان ولا عندك بطاقة الاقامة في اليابان ولا عندك فيزا ديال اليابان صالحه، ممكن انك تدخل لجورجيا وتجلس فيها ما يعادل 180 يوم. بطبيعة الحال ممكن في المطار يسولك على réservation ديال l'hôtel، يسولك على الفلوس، يسولك على غرض الزياره، ال passeport، توريهم الفيزا وما تكونش فيزا الكترونية. هذا صوره اخرى من l'email اللي صيفط لهم كنستفسرهم وكيقول لك اودي نتوما كمغاربه لابد انكم تمشيو تدفعوا الفيزات في القنصليات ولا السفارات ولا التمثيليات الدبلوماسية ديال جورجيا فين ما كنتو. حنا طبيعة الحال ما عندناش الفيزا ديال جورجيا، ما عندناش القنصليه ديال جورجيا يعني في المغرب، donc حنا اقرب قنصليه هي ديال مدريد كما قلنا. اذربيجان لا. هذه صوره قلت لهم اللي عنده مثلا فيزا ديال اسرائيل واش ممكن انه يدخل بها لجورجيا. كيقول لك اودي ممكن في حاله كانت sticker، كانت فيزا الكترونية ما مقبولاش انك تدخل بها لاذربيجان لجورجيا. علاش؟ حيث ممكن يوقع عليها تزييف وما تبانش واش نيت حقيقية 100%. طبيعة الحال صيفط لهم واحد الطلب اخر على اساس اللي عنده فيزا الامارات ولا عنده فيزا قطر واش ممكن يدخل، حيت هادو فيزات الكترونية. في حاله جاوبوني قبل ما يتبارطاج الفيديو غنحط لكم الصور، في حاله ما جاوبونيش نعتذر. فلهذا الاخوان ما كاينش اعفاء ديال المغاربة من الفيزا جورجيا حاليا نهائيا. ال système باقي هو هو، ما عندكش الحق انك تدخل بلا فيزا. عندك فيزا الامريكان، فيزا الانجليز، شينغن بما فيها اسبانيا.